ايش فيك؟ نحبك تفيق. مش ديما l'intro في ورا كرهبه هكا ورا. Yo Cool Timers، épisode جديد اليوم باش نقولها انا. المرة ذي انت. L'épisode جديد و spécial، علاش؟ هما الكل spéciaux les épisodes الكل، اما اليوم épisode spécial علاش؟ على خاطر اليوم عيد ميلاد مالك. ايه كان يوم اسود يوم ما جيت، كان يوم اسود يوم ما جيت. ال version المصرية ذي. بس والله سامع بالهنداوي ولا كان ترى بالهنداوي. Happy birthday to you. Donc جبت cadeau من بعد تو. ربي. Je vais le révéler. والله لا في d'accord. بالي والله. Yes، بالحق في بالوش راهو. Donc يا جماعة عيط لنا resto اسمه بانينوس، نقول لكم كي هو عيط لنا ولا نحن مشينا، نقول لكم قال عنده des sandwichs وجيعه على الاخر، sinon apparemment يعمل كل شيء وحده من الخبز للجبونات، معناها عنده laboratoire فيه جبونات الكل، apparemment حاجة وجيعه. زاد قال لي في ال prix حاجة accessible، معناها مازا 5 l'adresse وال menu وكل شيء في ال description، في ال description نعاودها مرتين. خاطر يجي commentaire وين ال prix وال menu وين ال resto في ال description. Voilà، merci encore une fois يا جماعة les pouces bleus و les commentaires. L'encouragement نتاعكم. نقراو فيهم راهو les commentaires، merci beaucoup الناس الكل. نتعداو directement. بارينوس. لا ولا عندك، عرفت التونسي مش يقعد ساعة، عرفتك؟ لا ولا عندك، لا ولا عندك، جرب حد ابو زيد عايش. Makes me wanna know a thing about love, but oh my god, I'm seeing stars with you. Tend to keep myself from diving in. I got fed up with the sink or swim, but oh my god, I'm falling hard for you. I keep on waiting for the hurricane to come and wash the magic that you brought away. But somehow all the colors just keep getting brighter. Yeah, I'm feeling it more every day. I think I'm hooked on you, baby, you're golden. Time moves, I never notice, just can't get enough. Got me wonderstruck. I knew the second I met you, I was doomed to never forget you. Just one single touch. نقول لكم على انواع الخبز خاطر عندهم برشا انواع تاع الخبز. الفازة ذي نتاع les pains ذكرتني ب Subway برا، مع العباد اللي كلات في يا Subway. حسرة، اي كل récré انا غادي في Subway. خاطر وين معناتها كي تمشي غادي اول حاجة يقول لك شنو هي الخبز نتاعك، وهوني نلقاو à peu près فرد. اما ما عندوش mayo راه يحطك بلاش mayo. وتعرفوا خاطر ما عادش Subway ما كليتش فيه. لازم لا يعجبكش، ومعروف déjà Subway في العالم تو كلام هذا. Donc نلقاو هوني ال pain brisé. Brisé voilà. Brioché. Brioché. هو يظهر هكايا يابس، اما راهو قال لي كي تنزل قال لي اما حنين. Brioché voilà. وهذايا pain céréales. شباطه، زوج شباطه. زوج شباطه وكان فما céréales من فوق وكل. وهذايا rustique تعدي به السلطة. Voilà rustique. به ال frites surgelées ماهوش. اي surgelé هذاك حاجة. معناها قديتو كل شيء maison لل frites، جيتو في الفريت وما اي تاع السلامة الفريت معناها هذاك. نذوقوا بال تعالي فما السلام معناها واضح معاك من الاول. انا نقترح نبداو بال brisé. Brisé. اللي هو هاني قاعد نشوف في الريغوتا. هكاك ricotta، épinards، mozzarella، parmesan، sauce blanche. Donc هذا خفيفي معناها. خفيفي صحيح، في الخفيف هذا. في الخفيف. باهي. هاي سيدي 3 2 1. بسم الله. بسم الله. عجبتني ال recette équilibrée تحس. صحيح. L'oignon caramélisé، côté شوية sucré عرفتها. Exactement. Poulet poulet اي. اللي يحب حاجة حنينه هكا من دار. هذا قداه؟ 11 دينار هذا. 11 11 مع ال frites. Bien sûr. فما شكون يترفك وحده في الفريت. لا باهي عجبني انا. برجولية الريغوتا لازم ديما معاها الحشيش. باهي نتعداو. والله عجبني بصراحة. نمشيو نقويو توا شوية في الدوزه. اي نقترح عليك لا هذا تونسي، لا خليه الاخر. هذا تونسي الاخر هذا l'algérien عقلته في مرقيز وعظم. Algérien هذايا. باهي نتعداو للاسكندنافيه ولا شنو هذا؟ اي معلم هذا فايض ارجنتين. حسيلو باش تدخل للبانينوس يلزمك passeport ك. صحيت لا بلاد. صحيت كل ساندويتش باسم بلاد. باهي donc هذايا هذايا شنو هي الارجنتين؟ هذايا ظهر وجاعه خاطر باللحم. مش danois خليته هذا. بدل ال nationalité هذا. باهي هذا قاعد نشوف في برشا جبن. برشا هو جبن. normalement واحد هذا فوندون اي. raclette. موتزاريلا، non، موتزاريلا. اه، موتزاريلا. Sì. OK، بدل، رجعنا لايطاليا. Allora، mozzarella con il carne. وفي برشا لحم. Sì، ال carne. اي، ما ينجمش يكون خايب خاطر برشا Bien جبن. sûr، اي، sì. فما الفلفل، فما Sì، c'è peperoni، pomodoro، sì. ترجع لتونس، هاي برا هاي. 3 2 1، مخك يقف، بسم الله. Go. Oui. يا معلم. اللحم. رجعنا لل goût méditerranéen نتاعنا اللي فيه الحروره. محرحر. حيت. لا وال راهي ماهيش توزويزه راهو. اي. ماهيش توزويزه. طيب. يعطيكم الصحة. ايش ايش هنا الكل، ايش ايش. سلموا على رواحكم، نهار الجمعة وتفرجوا على رواحكم برجولية. اسمع، تعرفوا ال adresse هذا ولا باهية؟ بالحق. هما قال. وجيعه. Yes، وجع yes، والله هاي بالحق c'est une découverte برجولية، عجبنا على الاخر هاي. حاصيلو. ميرسي الاولاد، merci beaucoup. نرجع لفصل الحروره. الحروره يا جماعة راهي جاية من الفلفل المقلي محرحر شويه. وصدم جويع. حاسيلو فما كي on dirait شكشوكه لداخل معناها. فلفل وبصل وطماطم واللحم bien sûr. Bœuf وجبن موتزاريلا زيت قد ما توا. والله ما يجينيش اللحم بكل، جاني كان les légumes هذوما بنين على الاخر. عجبني هذا على الاخر. Pour l'instant هذا احسن واحد بالنسبة لي. باهي. توا خويا نتعداو لل algérien اللي هو فيه كفتاجي عظمه ومرقاز، معناها simple على الاخر، واضح. 8 دينار 500، بلاش فلوس بلاش. كل قاعد بيعرف في فريجيدير ولا. صحيح، المرقاز ماهوش شويه، معناها ماكش تحس شوية مرقاز معناها ولا ça va، correct. ايه. ليه؟ العظمة كيف كيف. Oui. والتسطيره. Donc باش نذوقوا ال mélange هذا، par contre ما نعرفوش علاش اسمه algérien، هما بيدو ما يعرفوش علاش. ما هو هذا حصل، هذا normalement tunisien. صح. حصلوا سميوه هذا tunisien. اي، ما لقاوش سميوه، صحيح. يقول لك هي algérien. اي، يقول لك جزيريه حتى خاوه هكا، معناها كيف كيف. هاي. برا، خذوا. 3 2 1، بسم الله. اي. يا معلم. اي. ضربني ال goût. مرقاز بنين على ولا كلو فيح وديري. برجولية مش normal والله. خاطر هذا واللي بعده normalement باش يرجعوك لتونس، فما ال goût نتاع. نحن راهو اسمع، تحط لنا مرقاز عظم. اي صحيح، باش نمشيو معاه طول، بالحق. والخبز راهو طري. انا ريت قبل كنت نخاف منه الخبز هذا، يعني معناتها كي تشوفه في التصويره ولا هكا قدامك تقول هذا يابس الخبز، خاطر يظهر لك الخبز شو اسمه ال pain المجرح. شو اسمه ال pain؟ Pain campagne. اي، يظهر ال pain campagne اللي هو يابس. اما هو ليه معناها Rigide. معناتها طري على الاخر الخبز. فات قال لك يجيهم ال demi-cuisson، معناها كيما التكنيك تاع البانيني. البانيني ديما يجي معناها شطر طياب ويطيبوه في الماكينه، sauf que هذايا يجيهم شطر طياب ويطيبوه في ال feu de bois، معناها ديما سخون و frais معناها. نجيو توا للصحيح، نجيو للتونسي خويا توا. هذا donc بال pain brioché، معناها شوف ال contraste هنا، فما تن عظم وسلطة تونسية هكا، سلطة تونسية وسلطة مشويه. عبارة عليك الكسكروت عملته في الدار وماشي باش تكور، عرفتها هاي برا. 3 2 1. 3 2 1، بسم الله. هذاك هو. Combinaison نتاع تن كبار تحطيش حتى في ما نعرفش انا كرواسون راهي باش تمشي. ايه، بنين على الاخر. تن كبار يدي مش سلطة مشويه. قلت لك نتاعك الساندويتش تعمله وماشي للبحر تعمل ساندويتشات، عرفتك هم تعمل لكم برشا ساندويتشات الكل، نحس روحي على البحر. بنين يعني. بلاش كيف تحس بحر، تحس بحر. بنين على الاخر. لا بنينه بنينه، combinaison بنينه على الاخر. Oui. طيب، لاحظت حاجه، الساندويتش بحد ذاته معناها ديما يبقى حاجه، معناها يختار من البرجر ومن ديما خويا الساندويتش عنده بلاصة. ديما شنو بقدره عنده تو قداش من عام يعيش يكور وحده راهو. C'est les Anglais راهو بدعوا الساندويتش راهو. بالضبط، في بالك déjà معناها je crois في العالم ما ديما فما البرجر والتاكوز باش ديما الساندويتش numéro 1 لعب ليه؟ هو ال base نتاع اللي نشوفوا فيهم توا المقلوب والبرجر والريحه كان الساندويتش شفعلهم معناها مش حللهم الاثنيه معناها. ايوه. انا حقيقة بنين اما مش préféré نتاعي خاطر نحس goût نعرفه. معناها نتاع c'est bon نعرفه كلينيه برشا مرات ال goût ذا الحقيقه. Pour l'instant انا بالنسبة لي l'algérien واللي قبله باللحم هذاك مش يا معلم. l'argentin. Donc سلاطه. هذه salade maison. Salade maison. نعطيهم الاول juste سلاطه، maïs، poulet pané، voilà roquette. Roquette. Roquette laitue ال base نتاعها. بسم الله، هذا هو معناها اللي تستنى فيه الكل موجود. Fraîche وكل. ترى شد معاك. هذه هي لازم. راسك صحيح. بوراتا ترى نشوفوها crémeuse ولا voilà. انا البوراتا رانا ديما نبزيه في حمام. البوراتا هيك تحل. ديما عركه. تلقاها crémeuse من الداخل، voilà هذيك هي، ça va، ثبتنا لها في l'identité نتاعها. فيها jambon زاد. Voilà، 3 2 1. بسم الله. البوراتا حاجة اخرى. تفضل. حاجة خفيفة وهكا نتاع طقس. صحيح. هو ساعة قداش السومه باش نعرفوا بس خفيفة ولا لا؟ 10000 ياسر خفيفه. Donc من les sandwichs صيف يعني هو هكا classement، عطينا classement بالنسبة التونسي ساعة هذاك ما فيش كلام. بالحق. التونسي لا، التونسي برجوليه. عندك انت الاول معناها. الفلفل بقروتي وكل واحد. اي عندي انا كان باش نرجع للتونسي مثلا نعاود نقول راني مغروم برشا بالشمخ والتونسي، j'adore. وال شو اسمه هذاك؟ الارجنتين. الارجنتين هذاك اللي خاطر محرحر هكا مزوز. انا بالنسبة ليا الارجنتين اللحم وموتزاريلا بصراحه. قعدت بينه وبين l'algérien. اما باقي l'algérien نعرفوها، bon، مرقيز عظم وكل. اي باش نقول لكم زاد justement اللي باش يجيو من كول تايم، معناها تجي تقول له كلمة كول تايم. يقول له جيت من كول تايم، هكا عندك moins 10%. Moins 10% على اي حاجة باش تاخذها. L'adresse مزيانه الحقيقه. مزيانه، يجيو جربوا واعطيونا رايكم bien sûr، voilà. ساندويتش بنين و accessible، معناها les prix الحقيقة par rapport بلاصة في منزل 5 هذوك هما معناها les prix. Bien sûr، bien sûr. يا هما تو في الحوام الشعبية والاسوام غليت راه. فما برشا عباد بالحق ما في بالهاش اللي الدنيا غليت. À part ça راهو بالحق برشا حاجات. يا ودي l'essence راهو automatiquement l'essence المازوت يغلى راهو كل شيء باش يغلى معاه. يا اخي ما تستغربوش في l'essence، تستغربوا كان في الماكل، كل شيء مربوط ببعضه، ذاك هو راهو. Donc voilà يا جماعه، j'espère عجبكم l'épisode. Les infos الكل تلقاهم في ال description، البلاصة وين وحاسيلو Google Maps، normalement تكليك تجيبكم directement. تلقاو معناها كان عندكم les applications المعروفين الكل على تليفوناتكم تلقاوهم معناها بانينوس في les applications دوكا تكومانديو. Voilà l'adresse وكل شيء وال menu و les prix وكل في ال description. استنى عاد بشوي. هاتك ساندويتش. شوي عاد. لا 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 لا، قبل الساندويتش. مزروب. يا ربي يستر شنو يجيب لي يا ربي. صعب باش تغمض عينيك. ليه استنى دقيقة قبل ما تحل خليني نطلع. هذه العين مش تاع يوغيو ولا انا غلط؟ هذه الساعة الواحدة بكلها ماهيش تبعتك. OK خاطر العين لا لا juste واحدة. في بالي ماهيش تاع يوغيو اما تشبه. لا لا هذه بتاع زلدا. زلدا OK. صحيح. معلم اسمع les fans تاع زلدا باش يفلقوني تو. اوكارينا في درشنية. والله خاطر تشبه لها الاولاد تشبه. اي تشبه لها مش هي. تو باش تغمض عينيك. نغمض. لازم. Yes. نجم. لا لا الحاجة الوحيدة اللي تنجم تعملها تو انك ما تعمل شيء. C'est bon؟ يا ربي يستر. مش تفجعني يدي ولا لا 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 لاباس لاباس لاباس. عفريت ولا لاباس لاباس. نعرف عنده فازيات. لاباس. بالرسمي تو برجولي حاجة باش يعجبوه ولا حسام؟ خلاص على الاخر والله على الاخر. هيا c'est bon. حل باهي استنى، حل يديك مش عينيك. لا لا اسمع، حل عينيك يديك الزوز باش نحطك في كل يد حاجة. ما تحلش عينيك كمان please. باهي ولا حليت ولا 3 2 1 حل. نجم نطلع؟ ليه حل عينيك. خليه يطلع خليه يطلع. يا معلم طيار. اوه ومعاهم هذوما les podiums نتاعهم، هذوما les plateformes. معلم برجولية طيارة على الاخر. صح حسيلو ركش معاهم في الدار. Merci beaucoup والله سيف. صح وهذاك ارمين هاكا حطوا في Voilà merci. ارمين. Donc حلقة sponsorisée بشينجيكي نو كيوجن Attack on Titan. Voilà merci beaucoup. بالله حط لي ال générique تاع Attack on Titan اما 3 secondes كيف باش ما يضربنيش ال copyright. ان شاء الله عجبكم ال épisode ولاد، pouce bleu، abonnez. فما épisode هوني و épisode هنا ولهنا abonnez وكان يومين سويد يوم ما جيت. Keep it up for good when the sky's falling down. All you gotta do is to bring it to the ground.